Donc, maintenant, le document numéro un fait le tableau des immobilisations, autre copie financière au 31/12/1996. Maintenant, le tableau d'accord. وعندنا donc كذلك tableau des provisions. Donc, عندنا un extrait du CPC fait le produit de cession au fait le résultat net. وعندنا information complémentaire. Donc, monsieur مباشرة la première question, calculer la capacité d'autofinancement. Donc, le calcul ديال la CAF. Donc, le calcul ديال la CAF, donc bien sûr غادي نعتمدوا على la méthode additive لأن ما عندناش une autre option ما نقدرش نخدموا بلا méthode soustractive لأن ما عندناش لو بي او. دونك في حين عندنا الريزولتا نت. دونك عندنا هنايا كيف كتلاحظوا 421,820. دونك غنبداو ننطلقوا منها. دونك 421,820. Donc voilà, غادي نزيدو لي دوطاسيون ديكسبلواتاسيون بيان سور relatives aux éléments durables. دونك ملي غنجيبو هاد المعلومة هادي ديال لي دوطاسيون ديكسبلواتاسيون. tableau d'amortissement ou tableau de... Très bien. Tableau d'amortissement وكذلك tableau des provisions. دونك نبداو بالطابلو دي زامورتيسمون. طابلو دي زامورتيسمون كيف كتلاحظوا هنايا. دونك عندنا لا كولون ديال لي دوطاسيون بيان سور كنركزوا على لا كولون ديال لي دوطاسيون دو ليكزارسيس، هذه هي اللي كتهمنا. دونك لاحظوا معايا كنشوفوا هاد لي زيليمون اللي عندي هنا كاملين سو سون دي ايموبيليزاسيون، يعني دي زيليمون دورابل، ايموبيليزاسيون نون فالور ايتترا. دونك هادو كاملين غناخدوا هاد المونطون هذا اللي هو 632,300. 632,300، ولكن غنزيدوا عليه كذلك لي دوطاسيون اللي هما جايين لنا من لي بروفيزيون. دونك صح. دونك دونك عقلوا على هادو. دونك لي دوطاسيون اللي جايين لنا من لي بروفيزيون. بالنسبه لي دوطاسيون كاين ديكسبلواتاسيون، دابا حنا في ليكسبلواتاسيون. دونك عندنا لي بروفيزيون ديال بور ديبريسياسيون دو لاكتيف immobilisé والبروفيزيون ديورابل بور ريسكي شارج. هنا سو سون دي زيليمون سيركولون. دونك غادي ناخذوا هاد السو توتال ا اللي عندنا هنا اللي هو 25,000. دونك عندي 25,000 والاخرى 600، قلنا شحال 632. ما تيسمع ليا 632,300. 632,300. دونك غنجمعوهم بجوج ونديروهم هنا. دونك عندنا 632,300 زائد 25. جمعناهم عطانا 656. لي دوطاسيون فينونسيير دابا غادي نلقاوهم غير ياسر، ما غاديش نلقاوهم او نيفو ديال الطابلو ديال لي زامورتيسمون، ولكن غادي نلقاوهم او نيفو ديال الطابلو ديال لي بروفيزيون كيف كتلاحظوا هنايا. دونك هنايا شحال عندنا التوتال ديالهم ديال السو توتال ا دائما 34. هنا راه ما بايناش ثلاثه نورمالمون لان، ولكن هنايا راه لاحظوا هي باينه هنا 34,000. الا جمعتوا هادو بجوج غتعطيكم 34,000. دونك عندنا 34,000. هنايا نشوفوا لي دوطاسيون نون كورونت واش كاينين. لا. دائما في لي بروفيزيون فين هما لي دوطاسيون نون كورونت كتلاحظوا هنا ما كاينش زيرو سو توتال ا، يعني اللي كيهمنا هو السو توتال ا ديال لي زيليمون ديورابل. دونك زيرو نديرو زيرو. نمشيو دابا لي روبريز. لي روبريز دائما في الطابلو ديال لي بروفيزيون. لي روبريز ديكسبلوطاسيون عندنا هنا شحال 32,000. ها هي سو توتال ا 32,000. 32,000. روبريز فينونسيير كيطلع ما كاينينش في الطابلو، هما هنا سي زيرو. دونك ولي روبريز نون كورونت كذلك زيرو. دونك هادو بجوج غنديرهم زيرو زيرو. نمشيو للبرودوي دو سيسيون. البرودوي دو سيسيون عطيه لنا في لي زانفورماسيون. عطينا لنا باردون ماشي هنا، عطينا هنا l'extrait ديال CPC. ها هو عندكم هنا برودوي دي سيسيون ديموبيليزاسيون 76,600. دونك كتجيو كديرو 76,600.
دابا الفينا ما عندناش في السي بي سي، ما عطيناهاش في السي بي سي، دونك المطلوب منا اننا حنا نحسبوها. دونك عطيوني الطريقه باش غنحسبوها. ملي غنجيبو الفينا نردو البال طابلو ديال موبيليزاسيون ديمينيسيون غادي نقسم بحال هاد ليكزيرسيس راه يقدر يتحط. ها غنمشيو طابلو ديال موبيليزاسيون نهزو التوتال ديال ديمينيسيون. شنو عاودي؟ نمشيو للطابلو ديال موبيليزاسيون نهزو التوتال ديال ديمينيسيون غادي نقسم منو لامورتيسمون ديال الموبيليزاسيون. طابلو ديال لي زيموبيليزاسيون. Très bien, très bien, très bien. Donc, غادي نمشيو للطابلو ديال لي زيموبيليزاسيون، كنمشيو لا كولون ديمينيسيون. هاد 228,000 في الكونسير كونستركسيون ماتيريال ترونسبور، هذه هي لا فالور دوريجين. وغادي نمشيو كذلك في الطابلو ديال لي زامورتيسمون، كنشوفوا امورتيسمون ديال زيموبيليزاسيون سورتي. دونك وكناخذوا هذا التوتال هذا اللي هو عندنا هنا 161,500 اللي هو الكيميل دامورتيسمون، وكنعرفوا بان الفالور دوريجين موان الكيميل دامورتيسمون هي الفي ان. دونك هذه هي الطريقه باش غتجبدوا الفي ان. 228,000 ناقص 161,500. دونك نروحو هنا ونكتبوها. دونك الا حسبناها هنا شحال غتعطينا؟ 228,000 ناقص قلنا 161. نعاودو نفيريفيو واش 161,500 هي هذيك. دونك دابا غادي نحسبو لا كاف ديالنا. دونك عندنا الريزولطا نيت، دونك بلوس دوطاسيون بلوس دوطاسيون فينانسيير موان reprise d'exploitation moins produit de cession plus 20. دونك عطاتنا 1,071,020. دونك بالنسبة للديستريبيسيون دو بينيفيس نشوفو لي زانفورماسيون شنو عطاونا. قالولنا بينيفيس ديستريبيي او كور دو ليكزيرسيس. دونك عندنا هنا كتلاحظو 305,000. غنمشيو هنا نكتبو 305,000 ونحسبو l'autofinancement ديالنا. Donc par la différence entre la CAF et la distribution des bénéfices. Donc عطاتنا 766,20. Donc voilà 766,20. Donc voilà هذا هو لا CAF. غادي نمشيو للسؤال الثاني. السؤال الثاني قال compléter le tableau de financement document numéro 6. Donc هنا عاطين ديجا الطابلو سانتيز دي ماس دي بيلون خصهم يتكملوا نتوما. ها هو عطينكم كاملين هنايا. دونك خصكم نتوما بيان سور تكملوا هاد لي فارياسيون، لان هادو هما اللي كيهمونا وهادو هما اللي غادي نستعملوهم في الطابلو دي زومبلوا اي دي ريسورس، لا دوزيام بارتي ديال الطابلو دو فينونسمون. دونك فوالا. دونك غنرجعو لهنا نمشيو نشوفو هاد لي زاليمون. دونك انا ديجا راني نقلت هاد كاملين، راني نقلتهم اللي عندنا تما. هما هادو هنا بيان سور، هادو اللي عندنا هنايا. اوكي راني نفس لي اونطون اللي غتلقاهم هنا. دونك بقى لنا حنا غير نكملو هاد لي. دونك نبداو بالفينونسمون بيرمانون. فينونسمون بيرمانون هنايا دونك دزنا من 4,020,000 ل 6,096,000 اكسترا. ولا ressources. Encore la ressource. On a une augmentation du financement permanent. Augmentation du financement permanent, il sera grosse. Donc, on va dire la différence. عطاتنا هذه. نرجعوا لهنايا نشوفوا شنو عندنا. هنا عندنا دزنا من 3 المليون ل 5 المليون. دونك اوتوماتيكمون عندنا ان امبلوا، لان راه حنا في لاكتيف ايموبيليزي. دونك عندنا ان امبلوا. ما راه مدايرين لكم الاسهم تما باش بحالتي لا يعني نسيتي. دونك فوالا. دونك نرجعوا لهنا. هذه لا ديفيرونس راه عاطينها لنا. الا درتوا لا ديفيرونس ما بين هي ما بين هذا المونطون هذا وهذا المونطون غتعطيكم 641
1270 هما ديجا عاطينها، ها هي الا رجعتوا لهنا هي 641,270 وهنا 252,000 هما معطيين هنايا. دونك اللي كيهمنا هنا واش عندي اون اوغمونطاس، واش عندي ريسورس ولا امبلوا. هنا كتلاحظوا الفون د رولمون فيه اون اوغمونطاسيون من 252 ل 641. دونك عندي augmentation il s'agit d'une ressource. دونك غندير لا ديفيرونس ما بيناتهم، دونك غتعطيني 389,270. وإلا درتو الفرق ما بين هادو بجوج، إلا درتو غير باش تأكدوا من أن هاد المونطون صحيح، إلا درتو الفرق ما بين هادو بجوج راه خصكم تلقاو 389,270. واخا دابا نمشيو لاكتيف سيركولون. لاكتيف سيركولون دزنا من 1,813 لجوج د المليون، يعني عندنا اوغمونطاسيون. لوغمونطاسيون في لاكتيف هي امبلوا. دونك هنا غنديرو لا ديفيرونس ديالنا. دونك او نيفو ديال الباسيف دزنا من 1,700 ل 1,600. دونك عندنا هنايا اون ديمينيسيون، ولا ديمينيسيون ديال الباسيف كتعني اوسي ان امبلوا. دونك هنا غادي نديرو لا ديفيرونس ديالنا. فوالا هنا في البي اف ار دونك عندنا دزنا من 43,500 ل 406. دونك اوغمونطاسيون، و لوغمونطاسيون ديال البي اف ار il s'agit d'un emploi. دونك إلا درنا لا ديفيرونس، باردون، إلا درنا لا ديفيرونس غادي تعطينا 362,570. وإلا جمعتو هادو بجوج كذلك، إلا بغيتو تفيريفيو، إلا جمعتو هادو بجوج غادي يعطيكم 362,570. بقات لنا فينالمون لا تريزوروري نت. لا تريزوروري نت دزنا من 208 ل 235. دونك عندي اوغمونطاسيون، و لوغمونطاسيون كتعني ان امبلوا لا تريزورور. فوالا دونك دابا غير باش تفيريفيو مثلا في الامتحان كتكون خدام بغيت تفيريفيو واش هاد لي كالكول ديالك جوست ولا لا. دونك هنا عندي في لي ريسورس، دابا الا بغيت يعني ريزومي هاد لي فارياسيون، عندي في لي ريسورس 389,270، وعندي في لي زومبلوا دو زومبلوا عندي 362,570 26,700. خصك الا جمعتي هادو بجوج، ها هي الا جمعناهم بجوج خص تعطينا 389,270. لاحظوا معايا هي لا صوم كطلع لنا هنا في اكسل 389,270، نفس لا صوم اللي عندي هنايا. فوالا دونك الطابلو دو سانتيز دو ماس دي بيلون هو هذا. غادي ندوزو لا دوزيام بارتي اللي هي الطابلو ديال لي زومبلوا اي ريسورس. واخا نبداو بلا كاف. لا كاف عقلتو على لا كاف شحال؟ 700 وشي حاجه. نرجعو نشوف 766,020. واخا دونك لا كاف فين هي؟ لا كاف هي هادي. لوطو فينونسمون ككل 766,020. 766,020. و ديستريبيسيون ديال باردون لا كاف شحال كانت فيه اذا؟ واخا بلاتي لا كاف ما عقلناش عليه، ولكن انا عاقل على البينيفيس 305. 1,021. شحال مليون؟ 71,020. مليون. عاودي ما سمعتكش مزيان. 1,071,020. 70,020. حتى إلا جمعنا يعني هادو بجوج خصها تعطينا 1,071,020. دونك فوالا هذا هو لاكاف اللي كنا حاسبينه. هي ماشي مشكل، نرجعو له ماشي مشكل. غيبان نفيريفيو صافي. ها هو دونك هنا 1,071 في لاكاف 1,071,020، وعندنا 766,020. دونك فوالا هذا هو. فوالا دونك نرجعو لهنا. نمشيو دابا لي سيسيون اي ريدكسيون ديموبيليزاسيون. لي سيسيون اي ريدكسيون ديموبيليزاسيون. دونك راه عاطينا البرودوي د سيسيون. دونك نرجعو له هنا. شحال كان؟ 700.
76 و 600. دونك غادي نجيو لهنا غادي نكتبوا 76 و 600. دونك بويسكو ما عندناش دي ريكوبيراسيون سور كريونس ايموبيليزي. الا رجعنا هنا لي دوني، ما هضريناش، عطينا لوغمونطاسيون ديال الكابيتال، عطينا البينيفيس ديستريبيي، وعطينا لومبران والرومبورسمون ديالو. دونك ما عطيناش شي حاجه على الكريونس، ريكوبيراسيون سور كريونس. حتى او نيفو ديال داك الطابلو ديال لي زيموبيليزاسيون، غير باش نفيريفيو اكثر، الطابلو ديال لي زيموبيليزاسيون دونك ما فيهش هاد لي كريونس فينونسيال. واخا دونك غادي نديرو هنا 76600. 76600 واخا. دونك نمشيو مباشرة لوغمونطاسيون ديال الكابيتال. دونك بيان سور بار ابور. دونك بار ابور عندنا مليون. دونك عندنا مليون. سيبونسيون دانفستيسمون ما عطينالناش، دونك هنا غادي تبقى لنا في التوتال مليون. فوالا. دونك نمشيو لوغمونطاسيون دي ديت دو فينونسمون. رجعنا لهاد 182,250. فوالا، قالوا لنا لا سوسيتي a souscrit un emprunt de 1 182 250. Donc 1 182 250. فوالا. دونك شنو عندنا اخر؟ دونك هادشي اللي كاين في لي ريسورس ستابل. دونك غادي نجمعو التوتال ديالهم هنا، نجمعو التوتال. دونك عندي 766 بيان سور كناخد لوطو فينونسمون بلوس، انا عندي 76 بلوس 1 مليون بلوس 1 مليون 180. دونك إلا جمعتهم غتعطيني 3,024,870. 3,024,870. دونك نمشي لي زومبلوا دابا، ونمشي لاكيزيسيون اي اوغمونطاسيون دي موبيليزاسيون. دونك ملي غنجيب هاد المعطى هذا ديال لاكيزيسيون اي اوغمونطاسيون دي موبيليزاسيون، غنجيبو من الطابلو ديال لي زيموبيليزاسيون. نمشي للطابلو ديال لي زيموبيليزاسيون، وغادي نشوف هنايا لوغمونطاسيون. ها هي اوغمونطاسيون، لا كولون ديال اوغمونطاسيون. دونك غادي ناخد منها هاد التوتال هذا، ولكن هاد التوتال هذا داخلين فيه لي فري بريليمينير، ولي فري بريليمينير كيف كتعرفوا في الطابلو ديال الفينونسمون عندهم ريبريك خاصه بهم. دونك ما خصنيش ندخل هادي 48,000، خصني نحيدها. دونك غادي نجمع هاد لي 3 ولا ندير 2,385,600 ناقص 48,000. دونك 2,385,600 ها هي. 2,337,600. فوالا. دونك نكتبوها ماشي مشكل، 2,385,600 ناقص 48,000. لا، ناقص 48,000. دونك عطاتنا 2,337,600. دونك كذلك راه هنا ما عندناش دي اوغمونطاسيون ديال لي كريونس موبيليزي. هنا اسمحوا لي، هنا نقدروا نمشيو بالتفاصيل، نقدروا نديروا يعني هكذا. انا مشيت مباشره، ولكن نقدروا نديروا. دونك هنا مثلا هادو كاملين عندي كونستركسيون، عندي ماتيريال دو ترونسبور، عندي اوتر ايموبيليزاسيون كوربوريل. يعني هذه كامله راه في اوغمونطاسيون كتخص لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. دونك نقدر نجي لهنا اكيزيسيون دي موبيليزاسيون كوربوريل هنا، ونكتب 233,000 باش تكون لا ريبونس كامله هكذا. هادو الاخرين ما عنديش عليهم معلومات، يعني نقدر ندير عليهم زيرو، نقدر ندير هنا زيرو، ولا نقدر تيغي اكسيتيرا. دونك فوالا. نمشي للرومبورسمون دي كابيتو بروبر. رومبورسمون دي كابيتو بروبر ما عطيناش عليه شي حاجه، دونك زيرو. نمشي للرومبورسمون دي ديت دو فينونسمون، هادي كاينه. رومبورسمون دي ديت دو فينونسمون، الا رجعت لهنا قالوا لي et elle a remboursé 250,000 sur un emprunt souscrit en 1994. يعني هنا عندي 250,000. دونك كنجي لهنا كنكتب 250,000. لي زومبلوا اون نون فالور حنا شفناهم عندنا 48 ياك، 48,000 ها هي. دونك لي فري بريليمينير لي زومبلوا اون نون فالور. دونك عندي في لوغمونطاسيون 48. دونك غنجي لهنا غادي ندير 48. دابا نجمع لي زومبلوا ستابل.
لي زومبلوا ستابل. دونك عندي هادي زائد هادي زائد 48. دونك عطاتني 2,635,600. باقي لي الفارياسيون ديال البي اف ار وديال التريزورول. دونك بيان سور كنجيبهم من السانتيز دي ماس دو بيلون. دونك هنا عندي شحال 362 في البي اف ار 362,570 امبلوا 362,570. دونك كنجي لهنا كنكتب 362,570 62 570. بالنسبة للفارياسيون دو تريزوروري شحال حتى هي امبلوا. دونك عندي 26,700 26,700 26,700. ودابا غادي نجمع الطوطال ونشوف واش غنلقى ليكيليب ديالي. دونك عندنا هادي زائد هادي زائد الفارياسيون، يعني 3,024,870. وشحال عندي ديجا أنا هنا؟ عندي كذلك 3,024,870. دونك عندي ليكيليبر ديالي. دونك غادي ندير هنايا هادي. دونك 3,024,870. دونك هكذا كيف كتلاحظوا الطابلو دو فينونسمون عندي ايكيليبري. دونك لي بوين اللي تردوا لهم البال هو الكالكول ديال لاكاف بالدرجه الاولى، داكوغ، وسيرتو او نيفو ديال الفينا، داكوغ. الا ما تعطاتلكمش يعني تعرفوا كيفاش تحسبوها. دونك الشيء الاخر كنظن سا بوز با بروبليم، يعني كتاخذوه مباشره من لي طابلو ديال اللي عندكم، الطابلو اللي عندكم يعني. دونك نمشيو لاخر سؤال اللي هو الكومونتير. كومونتي ليفوليسيون كونستات. دابا نحاولو نديرو الكومونتير ديال الطابلو فينونسمون. دونك حتى هو يقدر يتحط. دونك هنايا او نيفو ديال الكومونتير غادي نديرو دو كومونتير. غادي نديرو كومونتير ديال السانتيز دي ماس دو بيلون، وغادي نديرو كومونتير كي كونسيرن لي زومبلوا اي ريسورس. دونك نبداو بالسانتيز دي ماس دو بيلون. دونك فوالا غادي نكتب هنايا كومونتير. كومونتير فوالا. دونك هنا شنو نقدروا نقولوا هنا؟ الا رجعنا للسانتيز دي ماس دو بيلون، لاحظوا معايا عندنا اون كونستات ان اوغمونطاسيون ديال الفون دو رولمون. اوغمونطاسيون ديال الفون دو رولمون في ليكزيرسيس اللي عندنا حنا اوغمونطا ب 389,270. هيا غادي نجيو نكتبوها هنايا كوم اون كونستاتاسيون. غادي نقولوا لو فون دو رولمون بوندون ليكزيرسيس pendant l'exercice de fond de roulement a augmenté de 389,270. 389,270 مع. دونك نرجعو السطر ونشوفو البي اف ار كيفاش تاوغمونطا، ولا لو بوزوان دو فينونسمون جلوبال لو بي اف جي. دونك لو بي اف جي حتى هو عنده اوغمونطاسيون، لان في لي زومبلوا اوغمونطا ب 362,570. Donc, alors que le BFG a augmenté de. Donc, قلنا 362,570. هي عندي مكتوبة هنا 362,570. دونك لاحظوا معايا الفون دو رولمون اوغمونطا ب 389، والبي اف ار اللي خصو يتفينونسات اوغمونطا ب 362. يعني l'augmentation ديال البي اف ار ديال الفون دو رولمون dépasse l'augmentation ديال البي اف ار، ce qui a permis de dégager une trésorerie donc ديال 26,700. هي
دونك إلا درتو الفرق بيناتهم بيان سور، إلا درتو هادي ناقص هادي راه تعطيكم 26700. هادي كنعرفوها قاعدة. دونك كي ديروا الفرق حاولوا تفيريفيو ديروا الفرق، غادي تعطيكم 26000. دونك هنا ce qui a permis ce qui a permis l'augmentation de la trésorerie nette de 26700. فوالا هذا لا بارتي الاولى، هذا الكومونتير ديال السانتيز دي ماس دو بيلون. فوالا هذا الكومونتير ديال السانتيز دي ماس دو بيلون. دابا غادي ندوزو للكومونتير ديال الطابلو دي زومبلواي دي غوسورس. دونك الا رجعنا هنا لاحظوا معايا، الا رجعنا للطابلو ديال لي زومبلواي دي غوسورس، شنو نقدروا نقولوا؟ مثلا غادي نمشيو ناناليزيو لي نوفيل غوسورس اللي كانوا عندنا في هذا ليكزارسيس. شنو هما الموارد اللي كانوا عند لونتربريز ولا اللي قدرت تجينيريهم في هذا ليكزارسيس هذا؟ شحال المونطون ديالهم؟ الا شفنا التوتال ديال لي غوسورس اللي عندنا هنا غادي نلقاو 3,024,870. دونك غادي نجيو غادي نقولوا durant l'exercice كنظن 96 l'entreprise a pu générer donc 3,024,870 de nouvelles ressources. En tout cas مصادر جديدة، de nouvelles ressources composées يعني مناش كيتكون هاد 324 composé comme suit. نرجعو للسطر ونشوفو مناش متكونين. دونك إلا رجعنا لهنا غادي نلقاو متكونة من 766,020 d'autofinancement composé donc d'autofinancement composé d'autofinancement à raison de donc 700 قلنا شحال 766,020. كذلك شنو عندها في هاد لي غوسورس؟ هادي لوطوفينونسمون جابتها من لاكتيفيتي ديالها، لاكتيفيتي نتاعها. دونك عندنا 76,600 من لي سيسيون برودوي دو سيسيون produits de session donc 76,600. كذلك شنو عندنا آخر؟ عندنا augmentation ديال الكابيتال 1 مليون. هنا كتعطي واحد الوصف ديال لي غوسورس منين جاو. augmentation de capital de 1 million. عندنا finalement et souscription d'un nouvel emprunt, 1,182,250. Un emprunt de 1,182,250.
فوالا دونك هنا عطينا وصف التركيبه ديال لي ريسورس جداد اللي كانوا عند لونتربريز بوندون هاد ليكزيرسيس هذا. دونك باش يكمل الكومونتير ديالنا خصنا نقولوا هاد لي ريسورس هادو شنو فينونساو. عندنا شاك ريسورس كيقابلها ان امبلوا. دونك غادي نجيو لهنا وغادي نهبطوا هادي باش تفهموا شنو هو الطابلو دو فينونسمون اكزاكتومون. Ces ressources ont permis de financer les emplois suivants. Les emplois suivants. Finançons نرجعوا la partie emploi دابا. Finançons l'acquisition ديال les immobilisations à raison ديال 2,337,600. On permet de financer acquisition donc acquisition des immobilisations à raison de شحال قلنا مليون ومية شحال 2,337,600. 2,337,600. Quoi d'autre؟ عندنا remboursement ديال l'emprunt à raison de 250,000. Remboursement d'une partie, une fraction d'un emprunt, remboursement d'un emprunt de 250,000. 250,000. شنو عندنا آخر؟ عندنا دونك 48,000 ديال لي زومبلوا اون نون فالور. 48,000 d'emplois en non-valeur. وعندنا دونك فوالا تقريبا هادو هما لي زاليمون هادو. دونك هادو جايين هاد لي دو مونطون جايين من لا فارياسيون ديال البي اف ار وديال التريزوروري نت. دونك نقدروا نانكليوهم حتى هما نزيدوهم هنايا. on peut les inclure. دونك نديرو هنا 48,000 d'emplois en non-valeur. En non-valeur de 48,000. دونك ونقدروا نضيفو كذلك يعني كيف قلنا هذيك لابارتي كي كونسيرن البي اف ار والتريزوروري نت. دونك فوالا دونك كنظن راه باينه المسألة بور لو مومون. راه باينه يعني باين لو ريزونمون كيفاش غادي ديرولو. دونك واش عندكم شي سؤال شي حاجة مازال ما واضحاش في هاد ليكزارسيس هذا؟ اولا شي حاجة اللي جاتكم صعيبة تقدروا نرجعوا لها. وي
كاين شي سؤال؟ ما كاينش أستاذ. دونك الا ما كاينش شي سؤال نكتفيو بهذا القدر هذا ان شاء الله. او تنشوفوا دابا باقي لنا البيلون فينونسي، تنشوفوا ان اكزرسيس، تنشوف معكم ان اكزرسيس او نيفو ديال البيلون فينونسي و او نيفو ديال شنو اخر. باقي لنا غير البيلون فينونسي. مدرناش بيلون البيلون فينونسي حتى الاخر، فونكسيونيل. حتى نورمالمون، حتى حتى البيلون البيلون فونكسيونيل. حتى البيلون فونكسيونيل نورمالمون حتى هو ما درناش فيه، يعني ما درناش فيه ان اكزرسيس. دونك غادي نكتفيو بهذا القدر هذا، و اورغانيزيو اون اوتر سيونس اللي نشوفوا فيها هذوك لي دو زيكزرسيس. راني خليتهم لكم في لي جروب، في الجروب ديالكم باش تشوفوهم. يلا دونك السلام عليكم.